طيب يا جدعان، علشان انا ايه، يبقى الواحد عامل اللي عليه. انا كنت مولع مكنه وشغال ورا تمام، فجالي واحد فتح التلاجة، كان على بعد العصر كده، راح فتح ازازه السجع وشرب منها بوجين. حلو، انا وجاي بشوفه يعني. المهم جيت هنا، قال لي عايز ب 10 جنيه دي. عملت له ب 10 جنيه. قال لي عندك فودافون كاش؟ قلت له لا ما عنديش فودافون كاش. راح بقى ايه، خد ازازه السجع ومشي، راح يدور على ايه، اي حد بيبيع فودافون كاش او اي حد بيسحب فودافون كاش. ماشي زي كده. قلت له طب تعالى يا صاحبي، انا معايا فودافون كاش ومعايا محفظه، ابعتهم لي كده لو انت عايز تبعت لي يعني. قال لي ماشي. رحت طالع انا بعت له الرقم، قعدت اكتب في الرقم والدنيا دي. فانا في صوف نيه رحت سايب له التليفون بزراير اهو. ورحت رايح على المكنه عشان الطرحه كانت راح تتحرق. قبل ما تتحرق قلت ايه يعني مش هتفرق، هي 20 جنيه. رحت على طول ولعت، طلعت الطرحه وغربلت ومش عارف ايه. فجيت لقيته مشي، قلت بس يبقى هو بعتهم لي فودافون كاش. طلعت الطرحه ومش عارف ايه وخلصت جوه. ببص كده على التليفون، اول ما جيت مفيش اي رسائل، مفيش اي حاجه. يعني المشكله ان هو متصور بالكاميرا، متصور والدنيا تمام، والكاميرات عندي فوق والدنيا دي. فبالله يا جدعان كده، انا لو ما جابش معايا نتيجه انا هنزله الفيديو. يعني لو ما بعتليش النهارده، بكره بالليل انا هصور الفيديو وانزله، بس عشان كله ياخد باله منه، عشان شكله هو ايه داير في المواضيع دي، عشان انا جرفت. بس كده، السلام عليكم. السلام عليكم.